سلامات خمابسي. والله دكتور عندي حالة. شنية؟ هاي القحة خبصتني خبص. تصور قمت ما اطلع ويا اصدقائي. وبعد كمل. ما اقدر اسولف هواي. زين حتى تقعدني من النوم تصور. زين هاي مرات من انت مرات تصير عصبي تشرق وتغص مو؟ اختنق كلش زين ومرات تشلب عندك مو؟ مرات تشلب. بلي زين. صار لها شهر. تعرف انا هاي بي الحاله هماتين؟ اي تجيني مرات تصير عصبي وتجيني شكل عندي. بس هسه خفت. خفت. قبل شهر ما لحق عليه. زين قول لي شلون خفت؟ شو اخذت له وخفت؟ رحت الدكتور مضبوط كتب لي على علاج خف الله عليه. ايه؟ وهذا العلاج يعني شلون تاخذه؟ قبل الاكل او بعد الاكل؟ لا اثناء الاكل، اذا قبل الاكل تشرد. زين بلد احمد شو اسمه العلاج؟ شو اسمه العلاج؟ كفلكسين 250. خل اكتب لك اياه. اكتب لي اياها. زين هاي اخذ كم مره باليوم؟ 3 مرات باليوم. ودير بالك تكرر العلاج وحدك وتاخذها اثناء الاكل. زين اذا اخذها تصير زين؟ انت خذها، اذا ما صار زين يومين وتعال لي. واذا ما لقيتك؟ هنا تلقاني. رحم الله والديك. شكرا. رحم الله والديك. شو الدكتور طلع